يا الله، السلام عليكم شباب. شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم راح نبدي بالتور. تور رزازي نبدي بيه، بس ما راح اطيرها بالبداية. راح اطلع شوية دشر نربيها السلة غربة، خليها شوية دشر، احنا مو كلها مطيارة ياهن. يا الله، خليها تطلع شوية تتمشى، تلقط هذا الملح. لو هي متعلمة كل ما تطلع لازم تطير، بس هاي تتمشى اليوم. يلا. شوف هذول راح هناك، خلي اجيبها. تعال اطلع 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 اطلع. هذول طيروا في فحل بالخانات كانت. جبت هنا، شوف الفحل مقلوب، حلو الفحل. عندي فحل اثنين هيك كان، هذا واحد وواحد هنا بهذا البرج. هاي الطيور تقريبا بعد 4 غربة همين. جاي يطير عندنا هسه 28 وين المسك هذا طيرة ياهن الاصفر 28 طيرة، عدد حلو ان شاء الله، ما بقى شي 30. شوفوا ذني عندنا الفرخات. طبعا خل اشوفكم الفرخات، ذاك الفيديو ما صورت لكم اياهن. هذا هو الفرخ، هذا ابن الرزي، هذا هم فقس. شوفوا، بس هذا مو ابنه، هذا طاح من هنا دم حديد، هذا ما يشيني، طاح من هنا من فوق وما مات، طاح هنا يجي يتبشط بجوا. هذا صار له يوم من طالع. هذا كبير بس هو مدقور، شوف زاقات له مدقور، هذا كل حشيله هو بقد هذا. شوف هذا اخوه، يا الله هذا نفس العمر، ذبنا اسود اسود دبس، ولا بريشه بيضة، امهات رزاز بيض. بعد ايش عندنا؟ هذا شعر خضراوي 8 ب8 بساوي. بعد ايش عندنا؟ هذني افق قسم، بذني توب بالزاق، يعني هذه الحين عمرها 3 ايام. شوفوا ايش كبره. الفحل هيك، الفحل سمين، الزاقه كلش قوي. هذا الفحل، شوف هذا جاني انا اركب هذا من الحلال الذكر. هذا وهذا البين كان دايه بالخانه يذبون بيضات، فزقه كلش حلو. بعد ايش عندنا؟ هذني سويناه، هذه ثمت بيض الجوز. هذا ياهو، هذا متعافي. خل اصور لكم اياه على القبر. شوفوا الكسره رعشه، طير ما شاء الله قوي يعني، حتى الطيور وما تبقى طاير. بعد ايش عندنا؟ هذول هنا بيضات. يلا يلا خلاص، صعدني شوي دشرا على مود نسله. ذول حرب طايرين. نرجع لبرجهم. يلا انتظرونا الشباب، نرجع لبرجهم ونطيرها من جديد. شوف هذا مقلوب، هاي الصيد قصيته جنحين وذبيته. هذا مصبغ تحت اشكاله، والله اخوه راح، اخوه يلعب، هذا ما يلعب. اخوه طيرته وقبل شدلها هيك ايش طلع كله قبل، بس هذا لا وقفته. هذا شوفوا قبالنا، هذا هذا وقفته. يلا صعد اصعد. يلا شباب، هذا الهم طولنا وياهم البحر، خلانا نلعب قيم من الخطية يلقط الملح لين عند الافراخ، وارجع ابرجهن وطيرهن من جديد. يلا شباب انتظرونا. رجعت وياكم شباب، طلعت اللي طيران، بس اللي طيران 27، وهذا ياهل صار له 28. صراحة طيرهن وياهن غرب، هذا مصبغ، بعد ياهن الرز ما بزاوي ذاك. شوف هذا الرز عامل طايرة، هذا يعني مو قويات كلش. وعند هذا الفحل، هذا جوازق، هذا المخلف ما يطير، ما ادري ليش طيره يطير ما يطير يحط، بس الحين على الطيره اذا حط اذا طار. يلا خليني اجيب العلاقه، طير بهاي العلاقه، الخبز ادق لهم.
بطالة كلها. شوية حارة هسه الساعة تقريبا 11. ايه قاعد اليوم هم متأخر. الخانات شنو اخبارها؟ والله سوف بس الزاجل. الزاجل ما شاء الله كلش حلو. هسه اصور لكم اياه. اصور لكم الزاجل يعني. البيض. وين هذا المي مال الشايله جاي يطيح المي خلصه. هذا البحر وينها ما شاء الله حلو طالع. مالوح. انزل فرخات شوفوا خليها مفتوحة. ابو هنا الشمس فرخ من الفرخ لانه طلع شلون رجله عجبه. طيب وين راحت؟ بس لا راحت هيك انا وياها غربة. اذا راحت هيك يقول الغربة ضاعت. اي والله هاي بيها غربة اثنين. سوت هاي ربت هيك ويا بيها غربة ثلاثة ما اثنين طلع غربة لا اثنين عفوا. هاي جت بس خلوا على الغربة وينها؟ شوف هذا بالعمارة هم يطير زواج البيض. هاي هذول مالاته حطيته انا. خليه نحطه خليه تقديان غريب. هسه شفت واحد طبق وياهن. اي هذا بالاخير خلنا نقعد. يعني غربة اثنين. لو مال هذا الولد لو غربة. يلا شباب خليك اقطع من تنزل هيك تحط اصور لان المقطع راح يصير طويل. شوفوا شباب شوف يلا تفضل. لك ليش تحكي؟ شوف طيارة الزواج عليها. هاي الزواج بصادق ايش قد الطيور واضحة مو؟ شوف طيارة الزواج اللي عليها. هاي الزواج الحمر يطير خبط. وهن شوف راحن وياها الغربة اثنين. كيف سوى هسه انا حطت غلط ما يحطن يتظلن وياه. شوفوا شباب سوى هوسة عليه. سطور طاير خليه تحطه طير. بس شو سوى؟ شوف وين راحت. شوف سوى بيه سواها خبيطة. انا هاي خاف من عندها هاي هيك شي اضيع. يلا الطير ما تشوفه. شوف ذا نجيت شوف طير بال60 زاجل هو زاجي واحمر صايره هوسة علي. حتى المقطع صار 8 دقائق بس ويا ذني. شوف ايش قد اي سحبت روحه. هاي جت الطيار بس شني لا بدي يبقى واحد وياه. واحد اثنين خليني ننزل وحط واصور لان المقطع راح يصير طويل. ورانا مساكي همين. اي هذا حط يلا ما نقطع يلا بعمل حط له ثوي. اهم شي الغربة. اي والله غربة موجودات. هذا نفس صباغ قدامكم الرز. هي معليش يلا بعدها هذا وياه الفيديو انهيناه. نطلع ذني ونرجع لكم شباب. شوف ايش نزل بالسطح. ما ادري هذا يبين عندكم. هذا البخاري بس شنو كاتل العطش فوتوشوب. شوف العطش. ما لحقت اصوره بس هذا صورت من عندي. خطيه داق العطش دق ماكو هيك. قاعد هيك بالسطح هو زرق. ايش منا انا وحاط قبل بالسطح. هي البطارية ما بيها ماي مزروفة. يجوز جنب البطارية ونزل عليها. هذا رزق بسرعة ماكو هيك اسرع. اسرع من هذا الصيد ماكو. واحدة تبرج
فتحت عليه التصوير قبل زرق، يجوز نفس البرج ماله. ما راح اخليه يشرب مي، خليه كظه. هذا اذا تعبان يشرب مي، بس هو ما فاتح حلقه ولا كوتشلت. هذا شباب، بس ما لحقت اصوره. جبت الموبايل، عود قلت اذا انا طاير العصر، فجبت رحت نزلت جبت الموبايل قبل اتبرج. هذا شباب، هلا عوفه يرتاح هسه بالخانات. تعال هيك دور اطي المي. اطلع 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 هنا. والله زاجل رابطته، يمكن جيت رابط 2020 هاي رابط جيت. خلي شوي بلد شغل ايه 2020 2021 هاي 2021. يقول لك اسهل صيد هذا. والله واحد يتفرج. يلا شباب، هذا ان شاء الله الفيديو الجاي اطلع لكم اياهن. هذا الفيديو راح يطول، احنا ما نريد نطول الفيديو. هذا اللي يشوفون على حطتهن جاي اخرج بيهن، جاي اخرج بيهن شوي شوي. ان شاء الله الفيديو الجاي نفرهن اذا الله راد، اذا بقى سالمات على هذا الحر. يلا شباب، في امان الله.